مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نديروا اون ريسيت تاع دولمه مصران. سا va être très bon, très bon, on va pas dire léger mais surtout très bon. دونك نتلاقاو ديريكتومون في الكوزينه باش نشوفوا لا ريسيت. هنايا كما راكم تشوفوا هادو هما لي زانغريديون اللي راح نسحقوهم في لا ريسيت تاع نهار اليوم. في لا بوتيت مارميت عندي شويه زيت وشويه سمن راح نديروا فيها لا صوص. بيان ايفيدامون كوم توت لي صوص بلونش انا نحب ندير بصل ونحب دائما نزيد شويه توم. جو تروف كو سا راجوت دو غو. دونك انا حكمت حبه بصل قسمتها لا موتي في لا صوص و لوطخ موتي راح نديرها في لا فارس تاع المصران تاعنا دونك مع لا فيوند داشي. بوغ لي زابيس عندي ملح، فلفل كحل، شويه كرويه، شويه حرور، شويه قرفه وشويه فلفل دريس حار. الفلفل دريس حار راح نديرو غير في لا فارس دونك راح نستعمل لي ميم زابيس في لا صوص من غير الفلفل دريس. فوالا دونك عاود استعملت لي ميم زيبيس. نسيت الكرويه بصح سي با غراف. دركا لاصوص ندوها ولا البصل تاعنا باردون نديوه يتقلى فوق النار. وما نساوش ومن بعد نعاودو نوليو باش نمرقوه. نكملوا مع لا فارس تاع المصران تاعنا. كيما شفتوا حطينا فوق لا فيونداشي شويه بصل وشويه ثوم مع لي زيبيس. انا راح نزيد لها معدنوس وشويه روز بيض مغلي. جو بريفير نغلي الروز باش ما يتنفخش داخل المصران ويترفق لي المصران. على هاد الشيء كامل راح نزيد ان بلون دوف. هنا سيباريت لو جون نخليوه للأم بعد ولو بلون ندخلوه داخل لا فارس تاعنا. On mélange bien كامل les ingrédients de la farce. De préférence ديروا حاجة شوية كبيرة باش تعاونكم. أنا هنا c'était un peu la galère mais bon c'est pas grave. On va continuer هكذا. Une fois que كامل les ingrédients تماسكوا مع بعضهم ولا تجانسوا مع بعضهم on va remplir المصران تاعنا. كيما راكم تشوفوا المصران راهو في الخل باش يكمل يتنقى مليح. بور ما تغسلوه بيان سور تنقيوه تفيديوه بيان ديروه في الخل لو طون توجدوا لا فارس اكسيتيرا اكسيتيرا. ومن بعد نجو نعمروه تو سامبلومون. راح نعمر بيدي سينون تقدروا تستعملوا اون بوش ادوي ça marche aussi. Mais bon, Anna, je veux le faire à la main, donc je vais le faire هكذا. ما ننساوش بيان سور نمرقوا لاصوص كيما قلت لكم من قبل. من بعد ما يتقلى لكم مليح البصل نديروا اون بون كونتيتي دو ونعاودوا نردوا لا مارميت فوق النار تكمل طيابها. اون فوا كو كملت عمرت المصران. انا هنا المصران تاعي كان كبير شويه دونك قسمته اون دو باسكو نسحق اون بوتيت كونتيتي. واحد نطيبو اليوم والاخر نديرو في الكونجيلاتور نجبدو الخطره الجايه كي نسحقو. بيان سور المصران نربطوه سور لي دو كوتي، سوا نعقدو بالمصران سوا كيما درت انايا افيك باردون فيل تاع الفيسلاج اي نجو نثقبوه كامل افيك ان كوردون باش نيفيتيو يترتق لنا بوندون لا كويسون. اون فوا كو لا صوص طابت كيما راكم تشوفوا راهي بيان ما تخافوش راح نصفيوها نحولها كامل هذاك البصل. من بعد نحطوا المصران داخل بوغ باردون ندوه يطيب pour une vingtaine ou là, voire une trentaine de minutes. Voilà, après 20-30 minutes, le مصران يطيب نحيوه. On va filtrer la sauce كما قلت لكم قبل. أنا نحب لا صوص تكون شابة donc je préfère la filtrer. Sinon تقدروا تميكسيوها تاني à vous de voir واش راكم حابين ديروا. فوالا اون ريكوبير غير هذاك لو بو جو ونجو نحطو معاه شويه تاع حميصه
ونردوه فوق لاصوص. انا الحميصه هنا راهي طيبه، اذا كانت عندكم حميصه ماشي طيبه ديروها في الديبي بيان سور. هنا نعاود نرد لا مارميت في لاصوص، وهذاك المصران نجيب مقله فيها شويه سمن ولا ديروا زبده كيما تحبوا ونحمروه بيان دي دو كوتي. اون فوا كي يتحمر لنا المصران كيما راكم تشوفوا، نجيو نقطعوه اون مورسو موين. اي تو سامبلومون رايحين نعاودو نردوه في لاصوص ونردوه فوق النار يكمل يزيد يطيب كالكو مينوت، واحد 5 مينوت ماكسيموم. اونتر طون رايحين نوجدو العقده تاع لافارس تاعنا باش العقده باردون تاع لاصوص تاعنا باش تجينا شابه. هنا عندي ان جون دوف اللي خليناه مقبل، نزيدو له عصره تاع نص حبه قارص وشويه تاع معدنوس. ونجو نفرغوه على الظلمه تاع المصران تاعنا اللي ريحتها راهي تشهي. كي نديرو العقده جامي نحركو اون كويير، نرفدو لا مارميت نديرو لها دي بوتي موفمون هكايا باش تتخلط بيان مع لاصوص تاعنا، ونكونوا كملنا لا روسيت تاع نهار اليوم. شوفوا لا بيل صوص، لودور مانيفيك. نزيد رشه تاع معدنوس من الفوق، vous n'êtes pas obligé de le faire تاني. اي فوالا هكذا كملنا لا روسيت تاع نهار اليوم. جيسبر كو عجبتكم اك فوز الي ليسيي. ماذا بيا تخلوا لي رايكم في ان كومونتير. اذا عجبتكم لا روسيت نيزيتي با ا mettre un like et à partager la vidéo. بقى لي غير نقول لكم صحه رمضانكم، صحه فطوركم وصحه صيامكم، ونتلاقاو بيانتو avec une nouvelle recette.